كله يسوي لي شيء 4 4 2، توكل 2 هنا 4 هنا، غالي. عمي سعد، شوف العمال مخبوصه والدنيا مقلوبة هنا وازدحام، انت قاعد هناك. ديابه ديابه، عندي ديابه. ادري ادري، يعني غير انت تقف على الشغل. ما يقبلون ما يقبلون، ديابه. والله يا فاخر هذا ذيب معض. هذا فاخر يد اليمنى مال سعد. ذيب. با شلون يوجه، والله يا ابو عافية، با با ما شاء الله. متى صعد شيله؟ كله يسوي لي شيء 4 4 2، توكل 2 هنا 4 هنا، غالي. كله 4 4 2، قسمهم غالي. والله سعد تصلح مدرب قسما بالله، انت تذب التشكيلة وتروح. سعد، العصر الصينية مال قوزي كانت مليانة، وين راحت؟ هذا مثل الفنجان مال النرجيله عمره. تعمير. تعمير. كم كيلو كان سعد؟ كل تعمير 14 كيلو. يعني هذا 14 كيلو خلص لحد الان. الحمد لله. الساعة 4 العصر، الساعة 9:30. اي فاخر ما يرحم. اسحق فاخر، اسحق فاخر. سعد، ما قاعد تتعب من هاي السالفة كيلوات؟ ماكو بعد هيك راح ليش ما نطلي تشرب من حبلة نشده بحبل، نشرب من حبلة وننون. احسن لك. احسن كل شيء. اريح لك والله.